مسؤول في هذه البلاد يقول جوع كلبك باش يتبعك. مؤامرة دنيئة حضروها لبلادنا باش يقضيوا عليها نهائيا، لأن بلاد معقدتهم بأبنائها، معقدتهم بماضيها، معقدتهم بجهادها، معقدتهم بقوتها. ما عندهمش حل من غير يتآمروا على هذه البلاد باش يفجروها من الداخل، مثل ما هما يتآمروا منذ سنوات وسنوات وسنوات وسنوات. مع الأسف كانت في عصابة دخلت معهم في اللعب، سرقوا ثروات تاع هذه البلاد، تاع الشعب. بغاو يجوعوا الشعب، بغاو يجوعوا الشعب. بلاد خيرات، بلاد البترول، بلاد الغاز، بلاد الشبيبه.